اهلا بيكم مرة تانية مع كيب اب ويز كريم. النهاردة الحلقة سو ماتش فن، عاملة زي بتاعة السمارت بالبز. اللي ما تابعهاش هحطها لكم في الديسكريبشن تحت. النهاردة بنتكلم على لايت ستريبس. لايت ستريبس دي ممكن تركبها بظهر التي في، ممكن تركبها في الكابينتس، بتعمل حاجات ظريفة، الوان مختلفة. اللايت ستريبس دي كمان فيها واي فاي، you can control it over the phone، وممكن كمان مع أليكسا وجوجل اسيستنت. تعالوا نعمل unboxing نشوف جوه البوكس فيه ايه، وانا هشرح لكم more details واحنا بنفتح البوكس. زي ما انتم شايفين كده اللايت ستريبس دي من شركة جوفي. and thanks for choosing, you're welcome يا سيدي. and دلوقتي عايز اوريكم ان ده جوه البوكس ده فيه 5 متر RGB يعني ممكن تعمل منهم اي colors انت عايزها. هي non waterproof with app او واي فاي زي ما اتفقنا. ال 5 متر اللي هي حوالي 16.4 feet. تعالوا نفتح كده البوكس ونشوف ايه اللي جوه. اول حاجة ده اللايت ستراب نفسه، ده شكله اوكي. وده اليوزر مانيوال هتلاقي فيه الاب وهتلاقي فيه كل الديتيلز اللي انت محتاجها. بعدين هنا بيشرح لك ازاي تو انستال على السيرفس. بعد كده دي ازاي تلزقه الطريقة الصح. اوكي ما تتنيش الكيبل، خليه فلكسبل، وبعد كده بتشيل اللزق وتلزقه. it's a good point ان احنا نقرا الكلام ده كويس. زي ما احنا شايفين ده الباور ادابتر سوكيتس عشان نثبت بيها، وهم بيستخدموا ال 3M دبل فيس. that's very good. بيلزق كويس جدا، ومديك كمان معاه مسامير لو حابب تثبتها اكتر او اقوى. تعالوا هنشوف هنثبت ازاي. ده الالكحول باد عشان ننضف بيه، وده الكنترولر، ده الاون اند اوف، وده اللي بيسويتش الكالرز، وده حاجه اسمها سين. موضوع بمنتهى البساطه زي ما انتم شايفين. هنركب هنا الباور ادابتر، وهنركب هنا السترابس. make sure ان انت يبلاج it all the way وان هي connected هنا تمام. تعالوا نوصل الكهرباء turn on، وده شكل اللايت ستريبس. زي ما انتم شايفين هي شغالة دلوقتي على سيم معين. وخليني اوريكم حاجة. هنا في الجنب في مايك. المايك ده اللايت ده بيشتغل مع الميوزك. زي ما انتم شايفين انا بتكلم وهي بتغير الاضاءة. ان شاء الله انا ناوي استعملها مع التي في، وهوريكم شكلها عامل ازاي بعد ما تتلزق. زي ما انتم شايفين كل ما بتدوس بتغير اللون. احنا كل ده لسه ما جربناش الاب. تعالوا يلا نخش ونعمل سيت اب للاب. اوكي زي ما انتم شايفين تعالوا ننزل الاب ونشوف ازاي هن كونكت اللايت ستراب مع الاب، وبعد كده هنعمل كونكشن مع اليكسا. فاول حاجه بتدور على الاب اسمه جوفي هوم، بتعمله داونلود. هنعمل اوبن وهيقول لك send a notification, you can allow that or not, it's up to you. اوكي اول حاجه تعملها هتخش على الشخص ده وتقول له login، وبعد كده تقول له عايز اعمل sign up، وتدخل هنا الايميل والباسورد مره تانية. بعد ما حطينا الايميل والباسورد هنقول له sign up successfully thank you. هيقول لك اعمل login. بعد ما حطينا الايميل والباسورد هنقول لوجن، هيقول لك لوجن سكسسفولي. دلوقتي انت على اليوزر بتاعك. اوكي تعالوا نعمل اد للديفايس. هنقول له اد ونكتب في السيرش الديفايس مكتوبة على البوكس H6159. هنسلكت، وبعدين هيطلب منك to allow البلوتوث. لو it's not allowed دلوقتي بيسيرش. طبعا لقى اول حاجة فوق دوس عليه، هو بيكونكت. once انه connected بيقول لك device name. انا هسميه TV strap
done. عايز يدخل الواي فاي، هنديله الباسورد. عمل كونكت للواي فاي، وزي ما انتم شايفين ده الكنترول، الاب كنترول. ده الميوزك زي ما انتم شايفين كده، بيسنس الميوزك بالمايك اللي وريتهولكوا. ده الكالر وده السين، والسينز فيه حاجات كتير قوي تقدر تغيرها: sunset، موفي، dating، romantic، linking، وكاندل. في كمان فيتشر اسمه DIY. لو انت حابب الوان معينة اكتب هنا مثلا 1 2 3 وبعد كده حط الكالرز اللي انت عايزها. let's say انا عايز green، red، blue، purple، والسبيد مثلا very high. when I tell apply this is how it looks like. اوكي، هركبها وافرجكم عليها وقولوا لي ايه رأيكم. يلا بينا. زي ما انتم شايفين كده لزقت اللايت ستراب وحطيت السبورتس. موضوع سهل مفهوش اي حاجة. ممكن تقص الزيادة من الحتت اللي مرسوم عليها علامة المقص. ودلوقتي بعد ما نزلنا الاب وعملنا configuration بتخش على أليكسا وتضيف السكيلز بتاعت جوفي هوم، وتقدر تكنترول اللايت ستريبس من أليكسا. خلونا نشوف دلوقتي اهي نورت. أليكسا turn off the light strip. انا عشان ما عنديش غير واحد فقدرت توصل له. أليكسا turn on the TV strip. Alexa, set the TV strip color to green. Alexa, set the TV strip to orange. Alexa, set the TV strip to blue. Alexa, dim the TV strip to 70%. Alexa, dim the TV strip to 10%. Alexa, thank you. Anytime. زي ما عودتكم في الاول ان الحلقه النهارده هتبقى خفيفه وظريفه. كنا بنتكلم على اللايت ستريب، جبتها من امازون، سعرها حوالي $30. الريفيوز بتاعتها ممتازه، بصوا عليها. هحط لكم اللينك في الديسكربشن. لو عندك اي كومنت بليز اكتبه لي وانا هرد عليك في اقرب وقت. ما تنساش تكوميونيكيت معايا على الفيسبوك بيج كيب اب ويز كريم، واعمل لايك للبيج. ما تنساش برضو تدوس على سبسكرايب وتدوس على الجرس عشان يجيلك الابديتس اول باول. ثانك يو، ونشوفكم المره الجايه مع حلقه جديده وكيب اب ويز كريم.